Bonjour. اهلا. موعدي على 9 هون للشنغن. بنقدم على الفيزا. ورقة من الشغل من عندك مسيو. هيدي ورقة من ال HR، وكمان جبت ورقة من المدير بيشرح فيها أنا قد إيه موظف loyal. قريت بدكم كشف حساب ل3 أشهر، بس جبت ل9، قلت إنه in case. وكمان هون جبت أوراق بكل الأراضي اللي ورثنا إياهم جدي. هيدي ال worldwide insurance، وكمان عملت وحدة احتياط كرمال إيطالي، ترجمت لك إياها بالإيطالي. وبيساعد إذا بكتب letter إنه أخذت course إيطالي بالجامعة. مازال single أو multiple entry؟ أنا ب August عندي سفرة مع رفقاتي على برشلونة، من بعدها بشهرين رفيقتي بدها تولد بمدريد، جوزي إسباني، ما في غيري بيحكي إسباني، قرروا إني أروح. ولادتها كتير صعبة، حوضها صغير وال baby بعوري. يعني multiple؟ Why do you want to visit the United States of America? بعبد شيء اسمه هوليوود، يعني حافظ كل الفلوم، حافظ امريكا شارع شارع. I wanna go there، بدي اعيش وحس ال American dream. US is not a country, it's a dream. So tourism? مازال بعد بس 2 weeks للسفرة، مزروكين ال dates. أنا كان بدي أجي من قبل، بس توفت كلبتي، صار لها عندي 7 سنين وهي أصلا من Germany. قلت إنه إذا بروح لهونيك بعمل لها عزا مرتب. توفت بذات النهار مع جارنا، وبنت خالي عملت accident بنفس النهار، كسرت حنكها. في مجال تحط لي على الفيزا urgent؟ هيدا ال booking غلط، مش مزبوطين ال dates. اوف، طب هالبهدله وهالعذاب، كل ما واحد بده يسافر 100 ورقة وروح وطاع وبصمه، بيقرفوا للواحد السفرة واللي اخترع السفرة وجيب لنا هيدي وخذ لنا هيدي ويلا وهلا. قلت شي مسيو؟ لا، بس عم بسأل في زبطها وابعث لك اياها by email؟ هيدي الصورة ما بتسوى، بدنا وحدة جديدة، تفضلي لنصورك. طب انه ماني مزبطة حالي، وانه بعدين لو انا حلوة مثلك ما عندي مشكل، بوعى من النوم بتصور. Sorry، بس ما فيكي تستعملي ال cellulaire هون. Sorry، كنت عم بقول لرفيقتي قد ايه حلو الشاب اللي عم بيعمل لي ال application. دومازيل، ما في داعي للمحن، انا بس بعبي ال application، ما بعطي الفيز. ايه قول هيك من الاول. Rejected؟ انا اجيت. عن جد؟ 9 days. شو عم تضحكي؟ ما انت rejected. See you in Europe, babe. Sorry، ما فيك. مهضوم.